السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من المعروف أن قوانين كوريا الشمالية قوانين صارمة للغاية، بل فعليا هي الدولة الأكثر سرية في العالم. ولو حابين نلاقي وصف لزعيم كوريا الشمالية كيم جونج أون فديكتاتور أو مرعب مش هيكون كفاية. الراجل ده مش بس بيرهب الدول الخارجية، ده كمان بيرهب شعبه بسبب كتير من القواعد الاستبدادية الغريبة اللي بتفرضها الحكومة. وبالرغم من اللي وصل ليه عالم الحريات، إلا إن الوضع في كوريا الشمالية مختلف تماما، بل نقدر نقول إنه على العكس، لأن الحكومة بتفرض قوانين صارمة على الشعب الكوري. ده طبعا غير التصرفات والقرارات الغريبة واللي أحيانا طريفة اللي بتصدر من زعيم كوريا الشمالية، واللي تولى الحكم خلفا لوالده عام 2011 ولقب نفسه بالزعيم العزيز، واللي أصبح بعدها مادة خصبة للصحافة العالمية في متابعة كل ما يصدر عنه أو يتعلق به، سواء على المستوى السياسي أو الاجتماعي أو حتى في بعض الأحيان على المستوى الشخصي. أهلا بكم، أنا شروق طارق، والحلقة دي هنتكلم عن أغرب 10 قوانين في كوريا الشمالية. في ظل التقدم الهائل في عالم التكنولوجيا عموما وعالم الفضائيات خصوصا في كثير من بلدان العالم، إلا إن الحياة في كوريا الشمالية مش ماشية على نفس النمط. الشعب الكوري الشمالي ما عندوش قنوات تلفزيونية غير 3 قنوات وبس، وكمان الدولة بتراقبهم بشكل دائم، وتقدر تقول كمان إن الشعب مجبر يشوف ال3 قنوات دول. وحرمت الحكومة على المواطنين مشاهدة أي مواد إعلامية أو أي قنوات تلفزيونية خارجية، ومش مسموح ليهم متابعة أي مواد متلفزة خارجة عن ال3 قنوات دول. والموضوع حساس لدرجة ان الفترة الأخيرة شهدت إعدام حوالي 50 مواطن بسبب مشاهدتهم لمسلسلات ومواد إعلامية عبر قنوات الجار اللدود كوريا الجنوبية. من المعروف ان الشخص اللي بيرتكب جريمة في اي دولة بيتم القبض عليه ويتم تطبيق العقوبة اللي بيفرضها القانون، لكن مش عليه وعلى اهله كمان. في كوريا الشمالية وصل بيهم البطش انهم يشرعوا قانون ان بعض الجرائم اللي ممكن الشخص يقوم بيها الحكومة تقدر تعتقله هو وقرايبه لنفس العقوبة. لا، وكمان حددوا درجات القرابة اللي هتتسجن، واللي بيكونوا 3 اجيال من اهالي المجرم، الاجداد والاباء والابناء. وتصوروا ان القانون ده هيمنع الاشخاص من محاولة ارتكاب الجرائم، كمان عشان يمنعوهم من فكرة الهروب من السجن. فلو حبيت انك تهرب ورينا بقى هتهرب اهلك كلهم ازاي. عشان كده لو رحت كوريا الشمالية اعمل حسابك انك في اي لحظة ممكن تكون السبب في سجن عيلتك كلها. في الحقيقة أجهزة الكمبيوتر وشبكة الإنترنت موجودين في كوريا الشمالية، لكنها مش زي اللي متعارف عليها حول العالم، فهي شبكة خاصة مقيدة تحمل اسم كوانج ميونج، ويقدر عدد المواقع الإلكترونية اللي عليها أقل من 5500 موقع، وطبعا محظور عليهم استخدام جميع المواقع الدولية. ولو أنت مش شخص رفيع المستوى فمش مسموح ليك أصلا زيارة المواقع دي. ونظام التشغيل اللي بتستخدمه الأجهزة هناك واللي معروف باسم ريد ستار يشبه أحد أنظمة تشغيل ماك أو إس، واللي بيقال المصمم بسبب ولع الرئيس الحالي كيم جونج أون بمنتجات أبل. أما بالنسبة لخاصية الواي فاي فهي ببساطة محظورة نهائيا، ومفيش أي أجهزة حتى الموبايلات تمتلك خاصية الواي فاي. وكمان مفيش إمكانية لاستخدام البلوتوث أو الواي فاي في أجهزة التابلت أو اللابتوب المصممة في كوريا الشمالية. وطبعا سكان كوريا الشمالية مش من حقهم يستخدموا أي منتجات زي سوني أو أبل أو مايكروسوفت، وممنوع دخولهم رسميا في الدولة. ولو حصل ودخل الجهاز بطريقة غير رسمية بيتسبب في عقاب المستخدم، وكمان عقاب اللي دخل الأجهزة دي للدولة. لو أي شخص حب ينقل حياته لعاصمة بلده فكل اللي هيشغل باله وقتها إنه يوفر سكن ويوفر عمل، إلا في كوريا الشمالية فالمواطنين مش من حقهم يفكروا ويقرروا زي أي إنسان طبيعي في تغيير الإقامة للعاصمة. فمن القوانين الغريبة للرئيس الكوري إنه ما يسكنش العاصمة إلا الأكثر نجاحا والأكثر قوة ونفوذ، واللي بطبيعة الحال بيكونوا أشخاص متشددين من الحزب الحاكم نفسه، واللي يعتبروا أعلى طبقة اجتماعية في البلاد. وبناء عليه ما يقدرش أي شخص إنه يسكن في العاصمة غير بعد أخذ الموافقات الحكومية. وكمان مش بتتعرض الشقق السكنية في كوريا الشمالية للبيع بشكل رسمي، ده الحكومة هي اللي بتوزعها على المواطنين، وطبعا بتحدد مين يسكن فين. وكمان موجود حواجز للطرق في كل أنحاء كوريا الشمالية، الهدف منها منع الكوريين من التحرك بحرية أو بدون إذن سابق. لكن مع ذلك ممكن تشتري شقة سكنية من السوق السوداء بسعر يتراوح من 70,000 ل 90,000 دولار أمريكي.
الطبيعي والمعروف عند الناس كلها ان اي شخص يقدر يختار قصة الشعر اللي هو عايزها بما ان شعره ده ملكه يعني. وعلى الرغم من انتشار قصات الشعر العجيبة والمريبة في نفس الوقت في دول العالم كله، الا ان في كوريا الشمالية الحكومة عندها اعتراض على حاجة زي كده، فبيتم اختيار قصات شعر من قبل الحكومة للمواطنين. والناس الصراحة عملوا اللي عليهم وزيادة، ووفروا 28 قصة شعر مختلفة للرجال والنساء، واي حد من المواطنين يقدر يختار اي قصة من ال 28 دول. لكن لو فكرت تخرج بره القصات دي فبيعتبروا تمرد، ويتم معاقبة الشخص المدان حسب ما أقر القانون، واللي ممكن توصل احيانا لحد الاعدام. ومع ذلك فقصة شعر رئيس كوريا الشمالية نفسه مش من ضمن القصات المسموحة، وده عشان تفضل قصة شعر الزعيم هي الوحيدة والفريدة في الدولة كلها. زعيم كوريا الشمالية بيحب لعبة كرة السلة، وتحديدا من أيام المدرسة، وكان من ضمن فريق كرة السلة المدرسي، واستمر الشغف ده معاه بعد التخرج، وفضل يشاهد الدوري الأمريكي المحترفين، وبقى واحد من أشهر المتابعين كمان، وتحولت الرياضة للعبته المفضلة. ففي كوريا الشمالية أصدروا قوانين بيغيروا بيها معظم قوانين اللعبة في الدوري الخاص بيهم، وواحد من أهم القوانين دي إنهم أقروا إن السلاندانك بيتم احتسابه ب3 نقاط بدل نقطتين زي العالم كله، وده لأن مهارة خاصة وجميلة. وأقروا قانون كمان بيقول إن الأهداف من داخل المنطقة في الدقائق ال3 الأخيرة بيتم احتسابها ب3 نقط. وأخيرا لو ضيعت 3 رميات بيتم خصم نقطة من رصيد نقاطك الكلي، واحمد ربنا إنك مش هتتسجن. من القوانين الغريبة في كوريا الشمالية إنه ممنوع للأجانب إنهم يستخدموا العملة الوطنية للبلاد، وأي أجنبي في الدولة يقدر يتعامل باستخدام اليورو أو الدولار الأمريكي أو اليوان الصيني، وده في المتاجر المحلية المخصصة ليهم. لكن يحظر عليهم الشراء من المتاجر المخصصة للمواطنين المحليين، ومش بس شراء منها بل يحظر على الأجانب كمان حتى دخولها. والسبب من القانون ده إنه الحل الوحيد للدولة في إطار جهود بيونج يانج لكسب العملة الأجنبية وسط العقوبات الاقتصادية الشديدة اللي مفروضة عليهم بسبب البرامج النووية. في كوريا الشمالية لا يسمح بدخول الأدب الغربي. الحكومة بتقوم بدورها بتفتيش مستمر على مطارات كوريا الشمالية على السياح الأجانب وحتى المواطنين العائدين للبلاد، عشان تمنع دخول أي كتب ثقافية أو أدبية تهتم بالموسيقى أو الأفلام الغربية أو المكتوبات الورقية اللي ليها علاقة بالأدب العالمي. فلو أنت من محب القراءة حاول بقدر الإمكان ما تخليش معاك أي كتب في سفرك لكوريا الشمالية. أصدر كيم أون وحكومته قانون عجيب جدا بيصنف من خلاله فئات شعب كوريا الشمالية، وهو تصنيف يسمى بنظام الطبقات، وبيتم تصنيف كل مواطن في واحدة من 3 فئات رئيسية. الطبقة الأساسية من مواطني النخبة، واللي بتتضمن الزعيم وأقرب المقربين وأقرب أقربائهم، وتاني فئة بتمثل الطبقة المترددة، وهي معظم سكان البلاد، وبتتألف من عائلات الحرفيين وأصحاب المتاجر الصغيرة والتجار العائدين من الصين والمثقفين اللي تلقوا تعليمهم تحت الحكم الياباني. أما بقى الدرجة الأدنى في السلم الطبقي وهي الطبقة المعادية، واللي بتشمل الناس اللي بتعتبرها الحكومة غير مرغوب فيهم في الدولة أو أعداء للدولة، وهم المحاميين وملاك العقارات والوزراء النصرانيين، أو حتى اللي ليهم أي قرايب في المجالات دي بيعتبروا هم كمان من الطبقة المعادية. واحد من الناس اللي أعدمهم كيم جونج أون هو وزير الأمن العام سانج هون، واللي أعدمه بقاذفة من اللهب بسبب صلته القوية بعمه اللي أعدمه قبل كده، بسبب إنه ما سقفلوش بحماس في حفل تنصيبه كقائد للجيش. وأعدم كمان زوج عمته بطريقة غريبة وقاسية ما عملهاش مع حد قبله، والإعدام كان عن طريق إنه ألقاه عاري في قفص مع 5 مسؤولين تانيين، وأطلق عليهم 120 كلب ينهشوا في أجسادهم. واستمر الإعدام لساعة كاملة بتهمة محاولة الانقلاب في حضور 300 من كبار المسؤولين. وكمان من أغرب الإعدامات اللي قام بيها كيم جونج أون هو اللي ذكرته وكالة الأنباء المركزية الكورية، إنه أمر بإعدام رئيس المهندسين اللي شاركوا في بناء مطار جديد في بيونج يونج لأن التصميم ما عجبوش، بعد ما قام في جولة في المطار هو وزوجته. ولو شايف إن الإعدامات اللي فوق إعدامات غريبة، فخلينا أقولك إنه أمر بإعدام وزير التعليم لأنه نام خلال اجتماع رسمي بحسب تقرير نشرته وسائل الإعلام في كوريا الجنوبية. يا ترى إيه أغرب حاجة سمعتها عن كوريا الشمالية؟ وإيه اللي احنا قلناه من وجهة نظرك ممكن يكون حلو تستعيره البلاد التانية؟